السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي المترشحات والمترشحون للامتحان الوطني، مسلك العلوم الاقتصادية ومسلك التدبير المحاسبة أحرار. إذا دائما يعني في هذا الفيديو سنكمل بطبيعة الحال تصحيح الامتحان المتعلق بمادة القانون. إذا قبل البدء في التصحيح أناشدكم بتفعيل اشتراككم، جزاكم الله عنا كل خير. إذا توقفنا عند السؤال الثالث. السؤال الثالث يقول: définir la période d'essai selon le code de travail marocain. إذا في الفيديو السابق تكلمت عن لا بيريود ديسي اللي هي مرحلة التجريب، وقلنا شنو هي مرحلة التجريب. يعني فيها يتم تجريب بطبيعة الحال المشغل اللي هو لومبلويي. إذن المشغل اللي هو لومبلويور يرى ويضع بطبيعة الحال كفاءات المشغل تحت التجريب بطبيعة الحال. إذن حسب لو كود بطبيعة الحال du travail, la période d'essai est la période pendant laquelle chacune des parties rompt volontairement le contrat de travail sans préavis ni indemnité. قال لك ودي فترة أو مرحلة التجريب هي واحد المرحلة خلالها يعني جميع الأطراف، هنا جميع الأطراف كنقصدوا بها المشغل والمشغل، يقدر يحبس بمحض إرادته يعني فولونتيرمون عقد العمل بدون إشعار، يعني سون بريافي وبدون تعويض. يعني إلى وقع بطبيعة الحال تحبسات يعني الكونترا داخل هذيك الفترة، إذن المشغل ليس له الحق في أي تعويض، وبطبيعة الحال دون إشعاره كذلك. الآن نمر إلى السؤال الموالي اللي هو B. Préciser l'utilité de la période d'essai pour l'employeur. قال لك أعطيني l'utilité، يعني شنو هو يعني إلا بغينا نقولوا الهدف من هذيك لا بيريود ديسي اللي هي مرحلة التجريب بالنسبة للمشغل اللي هو لومبلويور. إذن l'utilité de la période d'essai pour l'employeur. La période d'essai permet à l'employeur، إذن تمكن المشغل d'évaluer يعني من تقييم لي كومبيتونس يعني الكفاءات ديال المشغل اللي هو لو سالاريي بطبيعة الحال، نوتامون او ريغار دو سون اكسبيريونس، يعني كنشوفوا التجربه ديالو. هل يعني هاد المشغل هل لديه تجربه، هل كفاءاته تسمح يعني بطبيعة الحال بشغل ذلك المنصب الموكول إليه من طرف مشغله. إذن ننتقل للسؤال سي. Juger la légalité de la période d'essai dans le contrat de travail de M. عمر السهلي. السؤال هنا جوجي يعني بطبيعة الحال يعني السؤال يريد منا إبداء رأينا حول مدى قانونية بطبيعة الحال فترة أو مرحلة التجريب اللي هي لا بيريود ديسي بطبيعة الحال الموضوعة في عقد العمل المتعلق بعمر السهلي. إذن l'utilité de la période d'essai pour l'employeur c'est la période d'essai dans le contrat de M. عمر السهلي est légale، يعني قانونية، car elle est indiquée dans l'article 4، لأنها
بطبيعة الحال مذكورة في الارتيكل 4. إلي دان موا إي دومي، يعني ولا دوغي ديالها شهر ونصف. علاش شهر ونصف؟ أكونتي دو لا دات دومبوش اللي بادية من لا دات دومبوش اللي هي لو 8/7/2018 وكتنتهي في لو 23/8/2018. إذا ننتقل لا كيسيون دي اللي كتقول جوجي لا ليغاليتي، يعني مدى قانونية لارغومون، يعني الحجة افونسي باغ مسيو عمر السهلي اللي عطى مسيو عمر السهلي، والتي تتعلق ب لو غونوفالمون، يعني تجديد لا بيريود ديسي اللي هي مرحلة بطبيعة الحال التجريب. يعني واش هذيك الحجة اللي عطى صحيحة أم خاطئة بطبيعة الحال. إذا لا بيريود ديسي ني با اوبليغاتوار. اذا كما قلت لكم في سميتو في الفيديو السابق بان مرحله التجريب غير يعني غير ضروريه في قانون الشغل. مي سي الي بريفي، ولكن الى دارها المشغل كتولي بطبيعه الحال ملزمه للطرفين. إذن هي اوبسيونيل، هي اختيارية، ولكن إذا تمت الإشارة إليها في عقد العمل كتولي ملزمة للطرفين، وبالتالي elle doit être expressément mentionnée. قال لك ودي خصنا نعبروا عليها بطبيعة الحال بشكل واضح في عقد العمل avec sa durée، يعني شحال، يعني المده الزمنيه ديالها. بحال في لو كا ديالنا حنا راه شهر ونصف. اي لي كونديسيون دو سون ايفونتويل رونوفيلمون، وإلا كان التجديد ديال هاد مرحله التجريب ممكن خصنا نذكروا في عقد العمل شروط ذلك التجديد. وللإشارة تجديد مرحلة التجريب يكون بطبيعة الحال مرة واحدة، يعني لو غونوفالمون ديال لا بيريود ديسي كيدار مرة واحدة بطبيعة الحال. سي دونك او دو بارتي دو ديسيدي ليبرمون سور سو بوين، ولكن قال لك ودي الأطراف هي اللي كيرجع ليها قرار يعني هاد التجديد ديال لا بيريود ديسي sous réserve de respecter les dispositions légales ou conventionnelles، يعني بطبيعة الحال مع احترام المقتضيات القانونية بطبيعة الحال والمتفق عليها. إذا نمشيو للسؤال الموالي رابعا. préciser l'utilité du préavis pour l'employé. إذا هنا قال لك اشنا هو الهدف من هذاك البريافي، يعني الإشعار بالنسبة للمشغل اللي هو لومبلويي. إذا السؤال الرابع، le préavis a pour but de permettre à l'employé. قال لك هذا الإشعار اشنا هو الهدف ديالو؟ كيمكن المشغل اللي هو لومبلويي دو بينيفيسيي باش كيستافد دو طون سوفيزون، يعني من الوقت الكافي ديالو باش يقلب afin de trouver un nouvel emploi، يعني واحد العمل جديد lorsqu'il fait l'objet d'un licenciement، يعني عندما يخبر بأنه سيتم تسريحه. إذا هذا هو الهدف من الإشعار. الهدف من الإشعار هو أن المشغل عندما تريد يعني المقاولة، يعني ملي كتكون عندها النية في تسريحه، يعني في لو ليسونسيومون ديالو، خصها تقوم بإشعاره باش يكون هو عنده الوقت الكافي باش يقلب على راسو كما كان نقولوا، يعني باش يعني يصيف فين يخدم بطبيعة الحال.
دونك بالنسبة للسؤال بي دائما الرابع، juger la légalité du préavis dans le contrat de monsieur عمر السهلي. إذا هنا السؤال يريد منا إعطاء رأينا بمدى قانونية الإشعار في عقد العمل ديال مسيو عمر السهلي. إذا رابعا، selon l'article 4 مسيو السهلي bénéficie d'un délai de 10 jours. إذا حسب الارتيكل 4 اللي عندنا في لينونسي ديال ليكزامان، مسيو السهلي عنده الحق في 10 ايام بطبيعه الحال بوندون لا بيريود ديسي. هذيك 10 ايام الا كانت لونتربريز المقاوله عندها النيه في التسريح، يعني لو ليسونسيومون، خصها تخبروا خلال هذيك ال10 ايام بطبيعه الحال بوندون لا بيريود ديسي. وهذيك لا بيريود ديسي راه شفنا كتبدا من 8 شهر 7 وكتنتهي في 23 شهر 8 بطبيعه الحال. مي سات امبلويي ا ايتي انفورمي، ولكن هاد لومبلويي اللي هو عمر السهلي تخبر بلا ريبسور دي كونطرا، يعني بانقطاع هذاك العمل اون دوهور دو سيت بيريود، يعني خارج هذيك لا بيريود اللي هي 10 ايام اللي هي لو 15 10 ما تخبر هو حتى لو 15 10 2018. فوالا دونك نكمل الآن السؤال الخامس اللي هو expliquer la phrase en gras soulignée au document عفوا numéro 1. إذا 5A هاد لا تاسيت ريكونديكسيون هو واحد المصطلح بطبيعة الحال قانوني، سي ان كونسيبت جوريديك. إذا لا تاسيت ريكونديكسيون est un mécanisme juridique. إذا هو آلية قانونية بطبيعة الحال en droit des contrats، كتستعمل في يعني قانون العقود، qui permet le renouvellement، يعني اوتوماتيك، يعني بمقتضى هاد الآلية القانونية يكون هناك تجديد اوتوماتيكي للعقد عند نهايته sans formalité particulière، يعني دون اللجوء مثلا une formalité، وحتى في غياب يعني en l'absence، ولكن بطبيعة الحال مع غياب بطبيعة الحال قرار مثلا بانقطاع هاد الكونترا. إذا كان هناك قرار بانقطاع الكونترا، هاد الآلية ما كتبقاش سارية المفعول بطبيعة الحال، ولكن في غياب يعني قرار يعني انقطاع هاد الكونترا، هاد لو كونسيبت ديال لا تاسيت ريكونديكسيون كيبقى دائما ساري المفعول بالنسبة للعقود، يعني بالنسبة يعني قانون العقود. Ainsi, en l'absence du renouvellement de la période d'essai، إذا هنا في غياب تجديد مرحلة التجريب بالنسبة لعمر السهلي، لأن عمر السهلي لم يستفد من مرحلة تجديد ثانية. Donc le contrat de travail persiste entre les deux parties. إذن وبالتالي هذاك عقد العمل بموجب هاد لا ريكونديكسيون ولا لا تاسيت ريكونديكسيون، إذن راه عقد العمل لا زال سارية المفعول. إذن دابا غنشوفوا لا كيسيون بي ماذا تقول. لا كيسيون بي في السؤال الخامس، nommer la décision prise par la société de mettre fin au contrat avec monsieur عمر السهلي. إذا هنا ما اسم القرار الذي اتخذته المقاولة بطبيعة الحال باش تحبس العقد مع مسيو السهلي. إذا هاد
هذا القرار إذا la décision prise par la société de mettre fin au contrat de monsieur السهلي s'appelle le licenciement كيتسمى le licenciement يعني بالعربية التسريح. الآن غادي نشوفوا السؤال سي énumérer deux droits auxquels peut prétendre monsieur عمر السهلي. قال لك عطينا جوج ديال الحقوق اللي بموجب هذا التسريح عمر السهلي عنده الحق فيهم. اذا كاين جوج بطبيعه الحال. كاين كاين ما يسمى بلانديمينيتي دو بريافي اذا تعويض الاشعار، وكاين لو دروا او دوماج انتيري. لي دوماج هما الاضرار. اذا مسيو عمر السهلي بو بريتوندر à l'indemnité de préavis اللي هي قلنا تعويض الاشعار et au droit au dommage intérêt. فوالا دونك غنشوفوا دابا السؤال السادس. نومي l'indemnité à laquelle peut prétendre مدام نزهة الراوي à l'occasion de son accouchement. إذا هذا سؤال يتعلق بطبيعة الحال لا سيتياسيون نيميرو 2 اللي غنشوفوها في الفيديو المقبل. إذا إلى ذلك الحين بطبيعة الحال لا تنسوا تفعيل اشتراككم. وفقكم الله إن شاء الله، والله يفرحكم بنيل شهادة البكالوريا. إذا ما تنسوش تفعلوا الاشتراك ديالكم.